وصراخ سليمان اللي من شوي. حور، احنا ناس مسالمين، ما نحب المشاكل، نحب نعيش بهدوء. انت فاهمة الموضوع غلط، أنا بس كنت متمللة. كان يقول لي ليش ما تنزلين تقعدين مع أمي وبدرية؟ أنا قلت له هما ما يبون يقعدون معاي. زين، ثاني مرة اللي بقيتي شيء تعالي قولي لي إياه، لا تحكين من ورا ظهري. بعدين عفواً، أنت متى طلبتي تقعدين معانا وإحنا قلنا لك لا؟ حور، بلا مشاكل.